السلام عليكم ورحمة الله. طبعا يا شباب اليوم عم صور وكتير كتير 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 مقهور وزعلان وضايج. طبعا رح تسألوني ليش، رح أقلكن clan ي تهكر. رح تسألوني يوسف كيف تهكر clan ك؟ تهكر ال clan يا شباب بسبب انقلاب على القافية. طبعا يا شباب بعد ما وصل ال clan 38 ألف كأس، في واحد كان معنا اسمه نور. طبعا رح احط لكم هلا الصور اللي موجودة كيف طارد ال clan كلياته. طبعا هذا الشخص يلي اسمه نور ما بعرف شبه، يعني فات على ال clan وكان دعمه يوصل 1500، فلكن تشوف دعمه وكنت تشوفه متابع وكنت تشوفه يعني يلعب مع الشباب، ويعني كنت تشوفه من اقوى الاعضاء. فحبيت اعطيه قائد مساعد. لما اعطيته قائد مساعد لانه كان يسالني كثير يوسف انت كيف بتعطي قائد مساعد، فلما اعطيته هذه الرتبه بعد حوالي شي يومين او ثلاثه، تفاجأت كيف طارد ال clan كله، طارد ال clan كله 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 معلمي، مو تارك حدا. ولا استنيت شوي رجع 44 عضو لل clan، رجعوا الشباب يعني، وضل 6 اعضاء خارج ال clan. فيعني انبسطت انه الحمد لله رجع ال clan مثل ما كان وما صار شيء، هذا الشخص يعني كأنه ما عمل شيء. لكن بعد منا بحوالي اسبوع، كان في صندوق ال clan، لكن بسبب صندوق ال clan ما قدرنا نوصل بالصندوق غير ل يعني 9 صناديق، ما قدرنا نختم الصندوق، يعني بقى كان صندوق واحد فقط. والسبب هو انه كان في يعني 30 عضو بال clan، ففي شابين اسمن ابو منير والشاب الثاني، ما عرفت شو اسمه. فهدول الشابين لما شافوا ال clan، يعني هيك ما قدر يخدم الصندوق، فما بعرف شو صار لين حبوا انه يطردوا الجميع مرة تانية. فمرة تانية رجع انطرد الكل من ال clan. فهلق اذا بفرجيكم ال clan ما بقي منه شيء. فعن جد والله شيء بيقهر يا شباب، يعني clan ي كان الاول على اليمن، وكان الرابع على فلسطين، وكان 35 على سوريا. ويعني اذا بدي رتب لكم ال clan بترتيب الوطن العربي، نحن ما في ولا دولة عربية نحن نازلين تحت 40 فيها، مستحيل. فما شاء الله يا شباب كان ال clan من الأوائل على الوطن العربي، لكن يعني جد انقهرت انه ليش هيك صار فيني. فاليوم يا شباب حاب خبركم انه اقتربنا كتير نوصل 5000 مشترك، ويمكن بعد تصوير هذا الفيديو اوصل 5000 مشترك. فيمكن ما لحق صور فيديو ال 5000 مشترك اليوم، يعني يمكن صوره بعد شوي. فحاب اطلب منكم يا شباب انه شو رايكم نرجع نعمل ال clan مرة تانية؟ يعني والله ال clan كان جبار، يعني شو رايكم نرجع نعمل ال clan مرة تانية؟ لكن بشرط واحد، يلي هو انه اول شيء بدنا اعضاء، level، عفوا مو level، بدنا اعضاء فوق 3000 كأس. وتاني شغلة يعني بدنا الاعضاء يكونوا، مثلا، متابعين، يعني ما ينقطعوا عن اللعبة. وثالث شغلة يا شباب ممنوع طلب القائد مساعد، انا مستحيل بقى اعطي قائد مساعد لاي انسان في العالم، يعني خلص ليش قائد مساعد؟ فاذا بدنا نشوف ال clan هلا، شوفوا يلي ضل بال clan فوق 3000 كلياتين، فهدول اصدقائي الاصليين يلي ضلوا بال clan، وانا وعدتن انه رح نرجع نرمم ال clan مرة تانية. فبتمنى يا شباب، بتمنى يا شباب نرجع ندخل لل clan. يلي عم تشوفوا يا شباب مثل ما شايفين الفرع الثاني سبق الفرع الاول، فالفرع الثاني 24,000 والفرع الاول 21,000. فوالله والله شيء بيقهر يا شباب. انا حاليا ب clan مي Elite Alpha. فبتمنى يا شباب انه، اذا بتحبوا نرجع clan واحد، فيلي فوق 3000 يدخل لل clan. فانا ان شاء الله راح ارجع لل clan. حاليا والله بس زعلت لهيك طلعت من ال clan وهيك، بس انا راجع اكيد. المهم يا شباب، مثل ما قلت لكم، يلا مو مشكلة، رح ننسى الزعل ورح ننسى اللي صار كرمال انه وصلنا 5000 مشترك. الف مبروك يا شباب. ما بعرف يمكن اعمل شي شغلة هدية او شي، رح احاول دبر، يعني شي حساب كلاش من عندي، يعني رح افصل يعني رح اجيب حساب من عندي، انا عندي 4 حسابات، رح افصل الحساب من الاتصال مع جوجل مشان الشخص يلي بده الحساب يربطه مع اي حساب بده هو. فرح احاول اظبط هاي الشغلة مع شركة كلاش رويال، وبعمل هاد شو اسمه ال giveaway ان شاء الله قريبا. فهذا الفيديو كان هيك، بس حاب اخبركم انه انطرد ال clan كلياته، فخلونا نرجع clan واحد يا شباب، وان شاء الله راح نكون اقوى. وطبعا يلي راح يقول لي يوسف انا تحت 3000 وين بروح، تقدر تروح للفرع الثاني. فهيك بنكون وصلنا لنهاية يا شباب، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ان شاء الله تكونوا عرفتوا يلي صار معي. لهيك يا شباب لا حدا يزعل ويقول لي يوسف انا ليش انطردت من ال clan، هذا هو كان السبب اللي خلى الشباب كلها تنطرد من ال clan.